مثل هكذا عظيم يستذكر. القلم موجود، القلم موجود. طلبوا ناس كثيرين ودفعوا به ثمن، قلت لهم لا، ما هذا القلم صار عندك سنوات. هذا القلم له قصة، اكو قصتين خلي احكي للترويح شوية. هذا القلم لما طلبوني الأمن بعدين حكموا علي بالإعدام وطلعت أني، هذا القلم كنت حاطه وياي. القلم هو أخذته من أخوي، هو قلم ابن عمي، وإحنا بيناتنا واحد ياخذ بحاجة من الثاني. قلم باركر 51 مذهب، وطلع وياي عبر الطريق كله من الهندية إلى المسيب إلى كذا، إلى أن طلعت. ضل عندي في سوريا من 79، رحت إلى إيران ورجعت من إيران هو عندي. كل ما حاول واحد ياخذه ما أعطيته، ما أدري أنه هذا راح يصير عليه. بطريق الصدفة مرة كنا في سوريا، ذكروا هذا القلم ويردون كذا، قلت لهم لا، هذا القلم وقع بإعدام صدام. سبحان الله تحقق هذا القلم فعلا، وقعت على إعدام صدام. التوبة بعد ما تكذب، أنا من زمان متوب. التوبة بعد ما تكذب، أنا.